كلمة فنون قتال في الصيني دي معناها إن أنا أوقف السلاح. فنون القتال دي ممكن تبقى زي وسيلة إن أنا أعرف أقرب من نفسي. I'm doing something that بقالي كتير جدا نفسي أعملها من وأنا عيل صغير يعني اتفرج على أفلام فان دام وجاكي شان وبتاع وكده until طه فتح مشكاة هنا في دقي. ما كنتش عارفة إن في مشكلة، بس كنت بدور على طريقي يعني الصراحة. مشكاة هي مدرسة فنون قتالية ومدرسة حياة، وفيها برنامج الفول تايم للي عايز يكوميت لحاجة على مدى الطويل. ممكن يبقى بين 7 و10 ساعات في اليوم، 5 مرات في الأسبوع، وهنتمرن فيه أساليب مختلفة. أنا بالنسبة لي دي كانت أول مرة أعمل أي حاجة من النوع ده. مفيش مشكلة خالص مستواك البدني أو لياقتك البدنية إيه أول ما تبدأ البروجرام ده. ففي بروجرام بالإنتنسيتي دي بعدد ساعات التمرين ده بالدرجة دي من الالتزام والوقت والمجهود اللي هتحطه فيهم، مش بس هيضيف لك از مارشال ارتست أو كحد بتتمرن رياضة قتالية، هو هيضيف لك كبني آدم. يعني مبدئيا في كونسبت كده هيتسطب في دماغك إن أنت قادر تعمل. فناس بتتعلم 5 أساليب. أول واحد هو شاولين. أسلوب شاولين ده أسلوب حياة، هي طريقة تفكير. يعني لو أنا بعرف أعمل شاولين فأنا كده لمست مع أساسيات فنون قتال كتير جدا. وهي طريقة أسلوب حياة، يعني مش بس الفنون القتالية دي حاجة أنت بتعملها وبعد كده بتطلع تكمل حياتك، فبيساعدك إن أنت إزاي ممكن تحسن من نفسك أو تغير حياتك أنت أو تفهم حاجات كتير. هتبتدي بتكنيك مثلا شكله صعب بس أنت هتعمله 1000 مرة وبعد كده هتحسن فيه وهيبقى عادي ريفلكس عندك. بعدين بنعمل وينغ تسون. له قصة يعني، هو بنقول يعني إن اللي عملته راهبة، وإن هو مش مبني على القوة، هو عملي جدا. يعني بنعرف نخش في السيلف ديفense على طول. قبل كده كنت عايزة أعمل مارشال آرتس، بس ما كنتش أتخيل إنه دي الحاجة اللي بقى إيه ده. أنا دلوقتي مثلا بفكر إن أنا عايزة أدرس وين شون كمان 10 سنين ولا إيه يعني. وغير كده بنعمل فن اسمه تايجي تشان، من الأساليب اللي بنسميها داخلية لأن هي تركيزي ومجهودي بيبقى أكتر على اللي بيحصل جوه جسمي عن اللي بيبقى ظاهر على جسمي من بره. التايجي اللي كان عاجبني فيه ان هو مش بس حركات قتاليه او حركات حتى مديتيتيف او كده، لا هو قايم على فلسفه. يعني انت ما تقفيش قصاد حاجه هي جايه قصادك، انت تحاولي ان انت تفاديها. فالموضوع بتقعدي تمرني عليه لحد ما بيبقى بتتحرري من فكره ان لازم اخد القرار بدماغي عشان اعملها، لا هي حاجه جسمك اوريدي يعرفها وبيعملها. تايجي خلتني مثلا ازاي ابقى موجود واقدر اكونكت من غير مثلا اهرب او ابقى مندفع شويه او انتسيبيت حاجات. يعني انا في حاجات كتير لما انا بقعد مع الناس وبسمعها بحس ان لو الناس دي بتعمل تايجي مثلا هيبقى مفيد قوي بالنسبه لها. في اسلوب برضو بنمرنه اسمه المواي شاي. المواي شاي ده اسلوب تايلاندي، هو يعتبر الام يعني بتاعت الرياضه القتاليه التايلانديه اللي هي التاي بوكسينج حاليا. له علاقه اكتر بالسيلف ديفense عن الكومبيتيشن يعني. فطبعا بنتحرك بطريقه مختلفه جدا، له اساسيات مختلفه جدا. اللي ابهرني فيه البساطه اللي فيه. هتبقى أقوى، صحتك هتبقى أحسن، هتدافع عن نفسك. كل ده يعني اوريدي هيحصل، بس at some point بصراحة it's beyond فكرة البنية والشلوت، beyond التكنيك. يعني زي الرقصة هي beyond الحركة يعني. وبعدين الاسكريما ده اسلوب فلبيني، وبيوري ازاي الواحد ممكن يبقى مرن جدا وما يبقاش قلقان من الحجم بتاع الشخص اللي قدامه وهكذا.
في رأيي أنا كل ما بيبقى عندك أرضيات مختلفة واقف عليها فبيبقى عندك برسبكتيفز مختلفة للعالم، بيبقى عندك فرص مختلفة للحياة. يعني في الأول وفي الآخر الكونغ فو برضو بالنسبة لي هو way of expression، هو طريقة للتعبير. دلوقتي في فنون القتال دي في لغة متشابهة مع كل الفنون. فكرة ان الطالب في الفول تايم لازم يعمل الاساليب دي عشان هي هتخليه سنسيتيف وهتخليه عارف يحس باللغة دي. نبقى واعيين بفكرة انه انا ممكن ابقى بعمل اسلوب واللي قدامي بيعمل اسلوب تاني خالص، ان احنا عارفين نتكلم بعض عادي جدا. نبقى واعيين بالكونكشن دي. دايما في حوار بيني وبين جسمي، دايما في كونكشن. تبقى بتتمرن عشان انت تفهم الجسم ده اكتر، ما يبقاش فيه تشتيت، ما يبقاش عقلي بيفكر في حاجه وجسمي بيتحرك في حته تانية، جسمي حاسس حاجه بس عقلي مشغول بحاجه تانية. مثلا كمتدرب في مشكاه هتلاقي نفسك ان عندك جزء ثيوري مثلا في المنهج بتاعك، جزء نظري. هتلاقي مثلا كلاس سايكولوجي، في كلاس السيلف ديفلوبمنت، تنميه ذاتيه، يعني انك انت بتشتغل على نفسك بقى كبني ادم. هتلاقي محاضرات ليها علاقه بالطب الصيني وازاي الجسم بيشتغل وازاي الناس دي اتكلمت على مدار الاف السنين ازاي هيابروتشوا فكره الوجود الانساني بشكل فيزيكلي ومنتلي. اي حد بيعمل حاجه بيبقى محتاج ماستر اتعلم منه حاجه. بالنسبه لي مشكله الاختلاف ما بينه وبين حتت تانية كتير، واللي ما لقيتوش في الماسترز وما لقيتوش في الجامعه او كده، انه انا في مكان يعني في حد عمل برضو التجربه بتاعته ولقى كذا ماستر وعمل channeling للعلم ده اللي هو لو if we trace it back it's thousands of years old and this is not you don't find this every day. فنون القتال مش فنون ميتة، فكل ما الأسلوب تقليدي كل ما معناه إن في تجربة حصلت عبر مجهود وحياة، عرق يعني، دقة قلب مع نفس مع دم مع حركة مع فده اللي احنا عايزين نتصل بيه. يعني عايزين نشارك في إن الفنون القتال دي تفضل تبقى موجودة للأجيال الجاية، لأن فعلا في مشكلة إن الفنون القتالية دي الصينية أو غيرها بتموت literally. أنا في مشكاة الفكرة إن إحنا عايزين نتأكد إن الفنون اللي إحنا بنمرنها دي هتفضل عايشة، يعني التجربة دي هتمر عبر أجيال وهي نفس المعلومة اللي بتتطور دي هتفضل تعيش. لغاية السنة اللي فاتت كنت اللي هو بتنطور في كل حتة وبرمي نفسي في حتت كتير وابقى اللي هو أنا عايزة أعمل ده عايزة أعمل ده عايزة أعمل ده عايزة أعمل ده، بس هنا دلوقتي حاسة إن أنا more rooted actually which is interesting يعني into the context. كانت البداية إن أنا يعني I'm taking out energy يعني بس actually دلوقتي يعني بقيت العكس بقى بتعلم ان انا how to keep in اللي هو الانرجي، وان انا ابقى اللي هو يعني في وسط الزحمه دي والعصبيه والحاجات دي انه الواحد يلاقي a certain inner peace كده، انه لا يعني انا تمام وهتعامل كويس كنت في البدايه بعد ساعه خلاص بحس اني هموت يعني. اكتشفت انه عندي power وعندي strength، ف it's really all in the mind يعني. كل ما بتبقي أقوى كل ما تقدري تستحملي حاجات أكتر، حاجات بدنية وحاجات in your mind يعني mental. فكرة إن your health is under your own power. ففكرة إن الكلام ده it could be linked to your movements to your organs to the seasons of the year to your diet، بيخلي الموضوع بقى فيه depth مش طبيعي. يعني ان انا دلوقتي الفوكابلري اللي ممكن الواحد يفكر بيها مع نفسه، مش بس يعني يتكلم بيها للناس، يفكر بيها مع نفسه is full. يعني مفيش حاجة مش هعرف اشرحها لنفسي at least يعني. بس اعتقد يعني غير الترانسفورميشن الفيزيكال يعني في جزء علاجي كده في المكان. يعني بحس ان احنا كلنا يعني جايين باعباء بقى وحاجات تقيله علينا و somehow
مع التمرين مع بعضنا بنلاقي طريقة ثيرابي كده مش مفهومة كده اندر كفر، اللي هو يعني بنساعد بعض somehow. بالنسبة لي هو ده اللي بيودي ترانسفورميشن يعني. كلمة مشكاة دي بترمز للمكان اللي فيه النور، انه ده المكان ان الواحد ممكن يجي فيه وينور نفسه جوه. هو طبعا ان الواحد يعني يشهد ان بني ادم ممكن يتحول، بمعنى انه يكون حاجة ويبقى حاجة، دي بالنسبة لي هي دي المعجزة، وهو ده اللي احنا عايزين نوصل له.